السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض الحواوشي. معايا كيلو من اللحمة المفرومة ناعم، ومعايا بصلتين متوسطين مفرومين ناعم، طماطماية مقطعة قطع صغيرة، وحباية من الفلفل الأصفر قطع صغيرة، و2 قرن فلفل حامي مقطع صغير، معلقة كبيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ومعلقة صغيرة من الثوم المفروم ناعم. ومعايا من التوابل معلقة كبيرة بهارات، معلقة كبيرة بابريكا، ومعلقة صغيرة من القرفة. اول حاجه ابتدي احط على اللحمه بتاعتي الخضار اللي معايا والتوابل. اول حاجه هحط البصل، بعد كده هنزل بالطماطم. طبعا الخضار ده اختياري، يعني ممكن لو انت مش حابه تحطي حاجه غير البصل والثوم والفلفل الحامي ممكن تكتفي بيهم مع البهارات، لكن بصراحه انا بحب ازود خضار للحواوشي، بيدي لون حلو وبيغير شويه في طعم الحواوشي، مبقاش طعم اللحمه كده ساده قوي، يعني بيبقى داخل طعم الخضار فيها مديها طعم لطيف. كمان الالوان مع اللحمه بتدي شكل حلو وبتدي قيمه غذائيه حلوه برضو لرغيف الحواوشي بتاعي. دلوقتي حطيت البهارات وحطيت الثوم المفروم والملح والفلفل، وهبتدي بقى اقلب كل المكونات دي مع بعض مع اللحمه، ادخلهم في بعض كويس قوي. الحواوشي زي ما احنا عارفين اكله شتويه حلوه بتدفي، عشان فيها توابل وفيها شطه. الحاجات دي بتدفي في الشتاء، يعني لو اتعملت دلوقتي هتبقى اكله لطيفه قوي. كمان تغيير، مش حاجه روتينيه اللي متعودين بنعملها كل يوم، ومن الحاجات اللي متعودين ناكلها بره، يعني هتبقى يوم كده تغيير واكله حلوه اعملها للولاد افاجئهم بيها. كمان الحوشي من الحاجات اللي ما بحبش طبعا ان احنا نشتريها من بره، ما بفضلش خالص. واي حاجه فيها لحوم ما بتبقاش يعني محببه او مفضل ان انا اشتريها من بره، ما حدش ضامن اللحمه اللي هجيبها من بره دي معموله ازاي او لحمه طبيعتها ايه، فافضل ان انا اعملها في البيت. انا جايبه اللحمه وفرماها عند الجزار، وعارفه ان اللحمه بتاعتي لحمه تمام كويسه مفيهاش اي مشكله. يعني اللحمه المفرومه من بره دي في الغالب بتبقى بواقي لحمه، تنظيف اللحمه وبواقي، يعني محدش ضامن. فافضل ان انا هجيبها كده واجهزها في البيت بايدي، عارفه مكوناتها وعارفه ايه اللي فيها. هحط المكونات كلها على بعضها وابتدي اقلبها كويس والمها على بعضها كده، وبعدين هدخلها التلاجة اسيبها بالظبط ربع ساعه. ربع ساعة ترتاح، المكونات تتجانس مع بعض، الملح يدوب في اللحمة، المكونات كلها تشرب من بعض واللحمة تشرب منهم، وتبتدي تاخد طعم كل حاجة. دلوقتي بعد ما طلعتها من التلاجة هجيب العيش بتاعي اللي انا مجهزاه، عيش بلدي، عيش صغير، فتحاه كله من الجنب كده، فتحة تلت الرغيف بالظبط من الجنب. وهبتدي اخد كده جزء من اللحمة وافرده جوه رغيف العيش. هضغط على اللحمة وافردها كويس قوي جوه الرغيف. مهم جدا ان اللحمة يا جماعة آه تملى الرغيف بتاعي بالكامل لغاية الجوانب والحواف بتاعته، لان زي ما احنا عارفين اللحمة لما بتستوي آه بتكش شوية، يعني حجمها بيقل شوية. فلو انا عملتها من الاول مش واصلة للجوانب، فيبقى في جزء من رغيف الاطار بتاعه ده كله، او الحواف بتاعته كلها هتبقى فاضية فيهاش لحمة، فتبقى ناشفة. فاخد بالي وانا بحط اللحمة بتاعتي بفردها انها توصل لاخر الرغيف بتاعي كويس قوي. وهضغط عليه من الجنبين كده واوزع اللحمه تبقى متوزعه بتساوي في الرغيف ومفروده كويس قوي. شايفين الخضار مدي كده شكل حلو ولون حلو للحمه بتاعتي، كمان هيديها طعم حلو قوي. جربوها يعجبكم ان شاء الله. كده الرغيف بتاعي جاهز، هبتدي اجهز في الرغيف اللي بعده. هاخد برضو نفس كميه اللحمه اللي حطيتها في الرغيف اللي قبله واحطها وابتدي افردها كده بايدي، افردها كويس في الرغيف. وبعد كده هبتدي اضغط عليها كويس من قدام من ورا، وافرد العيش بتاعي، ما سيبهوش كده ملموم على بعضه مكرمش، افرده كويس عشان لما يستوي يبقى اللحمه متوزعه بالتساوي كده في الرغيف وكله ليه نفس الطعم. اتاكد ان اللحمه متوزعه تمام واصله لكل الحروف بتاعه الرغيف بتاعي.
كيلو اللحمة بتاعي دوت عمل لي بالظبط 13 رغيف. الكمية دي تكفي 5 أفراد، ممكن 6 أفراد كمان، يعني ممكن تكفي العيلة بحالها بكيلو واحد من اللحمة، يعني ما تكلفتش كتير ولا حاجة. لو أنا خدت جوزي ولادي وخرجنا اتعشينا بره وكلنا حواوشي، اكيد هندفع اكتر من اللي انا هكلفه بكتير، غير ان انا هاكل حاجه انا مش عارفه ايه اللي هي ايه اللي محطوط جوه العيش ده، وايه اللحمه اللي عاملين بيها الحواوشي ده. فانا ضامنه اللحمه بتاعتي، ضامنه مكوناتي، اكل نظيف وصحي بعمله لولادي بايديا. يا ريت يا جماعه نتجنب اكل الشارع قدر الامكان، خاصه في الظروف اللي احنا فيها دلوقتي والامراض والفيروسات دي. يعني بلاش الاكل بتاع الشارع، يا ريت كل حاجه الولاد بيطلبوها اعملها انا بايدي في البيت، مضمونه ونظيفه ومفيده وصحيه. هكمل تجهيز العيش بتاعي لغايه لما اخلص الكميه اللي معايا كلها. طبعا سمك اللحمه دي وكمياتها برضو دي حاجه حسب الرغبه، انت ممكن تقللي او تزودي اللحمه لو انت بتحبيها كتير، بس هي بالظبط يعني ارتفاع اللحمه في الرغيف بيبقى حوالي نص سنتي مش اكتر، هو كده عشان يستوي بسرعه ويستوي تمام، يبقى السوا بتاعها كويس، ويبقى حسب طعم اللحمه حسب طعم العيش. يعني هو ده بالظبط السمك اللي انا محتاجاه، مش اكتر من نص سنتي ارتفاع اللحمه. لازم اتاكد ان اللحمه كده واصله جوانب العيش كلها تمام، ما سيبش الحواف بتاعته فاضيه يا جماعه. اخد بالي اللحمه بتلم شويه بعد ما بتستوي. ده الحواوشي بتاعي بعد ما جهزت كل الرغيفه الموجوده عندي، مليتها باللحمه ورصيتها كده زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده الحواوشي بتاعي جاهز انه يدخل الفرن يستوي. انا ادخله الفرن، الفرن مشغله على درجه حراره 200. بجيب الصاج بتاع الفرن، بغسله بنشفه، وبجيب زيت وبلمعه كده بالفرشة. دهنة الزيت دي مهمة جدا جدا يا جماعة، ده زيت نباتي عادي، انا بدهن بيه الصاج بتاعي عشان لما احط عليه العيش وادخله الفرن اولا مش هيلزق في الصاج، دي حاجة. الحاجة التانية، التلميعة بالمادة الدهنية دي بتخلي الرغيف بتاعي بيتحمر كويس ويبقى لونه ذهبي وحلو، ويفضل طري ما ينشفش لما يدخل الفرن. يعني هتشوفوا بعد ما يطلع المفروض ان هيبقى لونه ذهبي مستوي متحمر، وفي نفس الوقت طري، العيش ما نشفش مني. انا هحط الصاج ده في نص الفرن، ما تقربوهوش من تحت يا جماعه عشان ما يستويش بسرعه من بره وتلاقي اللحمه من جوه لسه نيه. هحطه في نص الفرن درجه حراره 200، مش محتاجه اكتر من كده، هيستوي وهيبقى تمام. بصي دلوقتي انا هرص العيش بتاعي في الصاج زي ما انت شايفه، ما احطوش فوق بعض ولازم يبقى مفرود ومتوزع كده. هخلص 4 رغيف اطلعهم، احط ال4 اللي بعديهم وكده لغايه لما اخلص الكميه بتاعتي كلها. بعد ما رصيت العيش في الصاج هجيب الزيت وهدي بالفرشه تلميعه تاني لوش العيش بتاعي قبل ما ادخله الفرن. هدخله الفرن بالظبط هياخد من 5 ل6 دقايق. بعد كده هروح قلباه على الوش بتاعه واسيبه 5-6 دقايق كمان. بعد كده هطلعه هيبقى تمام، هو كده السوا بتاعه مش هيحتاج وقت اكتر من كده. اللحمه المفرومه ما بتاخدش وقت في السوا، كمان انا فرداها دي طبقه رفيعه فمش بتحتاج وقت كبير في السوا. كمان انت ممكن تطلعي الرغيف وتختبريه كده، افتحيه وبصي فيه وخدي حته لحمه صغيره كده ودوقيها، لو لقيتي السوا بتاعه تمام بالنسبه لك تمام، لقيتي لسه محتاجه شويه دخليه الفرن 2-3 كمان، مفيش اي مشكله. بس ما تزوديش عليه طبعا عشان العيش ما يتحرقش ويفضل طري وحلو. ده شكل الحواوشي بعد ما سويت الكميه بتاعتي كلها وطلعتها من الفرن. شايفين متحمر ازاي، لونه ذهبي وجميل وفي نفس الوقت طري. اهو الرغيف بقطعه قدامكم طري مش ناشف، واللحمه من جوه استوت زي ما احنا شايفين اهي مستويه، السوا بتاعها حلو جدا، شكلها يفتح النفس. اكله شتويه جميله تدفي تلمي عليها عيلتك في الشتاء، والف هنا وشفا ليك.